لا صافي، هادشي اللي بقى. الدري عنده 4 سنين، في عوض ما يكون كيشرب في الحليب اللي فيه الكالسيوم باش يقوي العظام ويكبر مزيان، جالس كيشرب في البيره، كيضرب في الطاسه وكيشرب. ومع من؟ مع عمو اللي قال لك راه هذا غير ولد خويا وانا ماشي الشراب هذاك، هذاك غير العصير في القاعة الشراب. لا لا لا، هذه هي العمومية والا فلا، هكا يكون العم والا فلا. يا الشماته، يا المبهدل، يا الرخيص، واش الدري جالس كيشرب في الشراب، راسو دايخ، راسو كيميل، كيدير هكا، عنده 4 سنين، راسو كيميل اصاحبي وراسو بيطي تقال عليه، وانت كتكذب على المغاربه، خارج فيديو كتقول لهم لا راه حنا غير كنضحكوا وهذاك غير عصير. واش كاين شي عصير في الخاوي ديال الشراب؟ واش كاين شي عصير في الخاوي ديال البيره؟ اقول لي على من كتضحك؟ لا شوف، اسمح لي، دابا انت خاصك تحاسب قضائيا، خاصك تتابع انت وداك خياتنا اللي كانوا معاك وهذوك اللي كيصوروا طالقين ديك الموسيقى الشعبية المقمله ديالكم. خاصكم تحاسبوا une fois pour toutes، خاصكم تغرقوا، ما تخرجوا منها حتى من مورا المونديال. انتم خاصكم ما تخرجوا حتى من مورا المونديال باش تكونوا عبره لكل من سولت له نفسه انه يدير نفس الشيء، لان مؤخرا خرجوا فيديوهات اخرين ديال شي وحدين، شي شمايت، واحد جايب واحد الدري صغير دير واحد الضفيره وكذا، وتا هو تيعطيه في الشراب تيشرب، وطالقين الموسيقى، طالقين يمكن الواي واي ولا داكشي طالقين. اذا انتم خاصكم توقفوا عند حدكم، وباش غتوقفوا خاصكم متابعه قضائية، وخاص القانون يكون صارم معاكم، خاص القانون يكون صارم معاكم. انت هي الكذاب اللي كتقول لنا بان هذاك عصير. واش كاين شي عصير في الخاوي ديال البيره؟